السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. معكم حسن من زيكستون. قبل ما نبداو الفيديو ما تنساوش جيم سبسكرايب بارطاجيو مع صحابكم. نبداو على بركة الله. دونك on va faire le langage algébrique في هذه البارتي. دونك بالنسبة للونجاج الجبريك هو كيفاش انك غتجاوب على هادوك لي روكيت، يعني كتجمع هادوك لي زوبيراسيون كاملين. تنستعملو هذيك اللونجاج الجبريك نوتاسيون دو شاك سميتو، تنستعملو نوتاسيون دو شاك اوبيراسيون باش اننا نجاوبو على واحد الروكيت. Donc, bien sûr. Donc, on va voir. Donc, par exemple, ici, le langage algébrique permet de formuler une question par une suite d'opérations de l'algèbre relationnelle. Ok, donc les opérations, tu as une notation d'elles, ou tu as une formulation. Donc, il permet de formuler une question par une suite d'opérations. Donc, les opérations, tu as une formulation d'une question. Ok, c'est ça le langage algébrique. يعني انت تاخد ديك النوتاسيون تتجمع باش تجاوب على واحد الكيستيون. دونك غنخدموا على هاد الشيما دو ريلاسيون باز دوني بيان سور. دونك فيها 3 شيما دو ريلاسيون، فيها برودوي فونت اي كليون. دونك par exemple عندنا هاد لا روكيت. بروميير روكيت عندك دوني لي نيميرو دي برودوي دو مارك ابل اي دو بري inférieur à 5 milliards. Donc عندك ici c'est quoi les tables ou là les relations, c'est produit. Ou c'est quoi les attributs, عندك marque ou le prix. Donc غتشوف bon du prix غتشوف واش عندك des conditions. OK, عندنا marque خص تكون égale à Apple et encore خصنا le prix يكون inférieur ou égal à. Donc هنا عندك اش عندك ici عندك bon عندك deux conditions. دونك خصنا واحد الريستريكسيون وغتقلب اونكور غتلقى قال لك لي نيميرو. دونك بالنسبه لي نيميرو سيتون خصنا ناخذ واحد الكولون سيتادير واحد لاتريبي. دونك اون فا فير واحد البروجيكسيون. دونك انا غنديرو بروجيكسيون بلس ريستريكسيون. دونك غنبداو بالريستريكسيون بيان سور. دونك لا بروميير شوز خصك تبدا بالريستريكسيون. دونك يعني خصك تاخذ هذوك اللي عندهم مارك ايكال ابل. اوكي هذوك لي ليني اللي عندهم ولا لي زونغيسترومون ولا لي زون ابليت اللي عجبك. دونك اللي عندهم ابل. اوكي دونك تاخذهم وتات. دونك سي سا لا بروميير شوز ا فير. تاخذ دوك لي برودوي اللي عندهم مارك ايكال ابل. ابري غتاخذ لي برودوي اللي عندهم لو بري انفيريور ا 5000. ممكن دير هنا اند دير الكومبينيزون مي سي ميو بويسكو ما شفناش هنا لي زوبيراتور نتاع الكومبينيزون تاع دي كونديسيون. انا غدير ريستريكسيون الاولى ودير ريستريكسيون الثانيه. دونك اشاك فوا دير كونديسيون واحد. اوكي دونك هنا دير على هاد الكونديسيون الاول مشى. دونك ندير دابا على الكونديسيون الثاني خص البري يكون انفيريور. دونك دابا تناخدو دوزيام تناخدو هادو لي دو. اوكي ندير لهم لانترسيكسيون. اوكي كنشوفوا هادوك اللي عندهم البري انفيريور ا 5000 وهادوك اللي عندهم المارك انفيريور ا ابل وتنديرو دابا لانترسيكسيون. دونك كاينه هاد لا ميثود ولا اش غتاخد عاوتاني هنا عوض ما دير برودوي غدير ار 1. هنا غدير ار 1 في هاد البارتي وما غديرش هاد ليطاب. اوكي يعني هذيك لا ريزولطا نتاع هاد الريستريكسيون غتطبق عليها هاد الريستريكسيون عاوتاني وتمشي ديريكتوم. ولا غدير كل وحده كل كونديسيون دير له ريستريكسيون ديالو. اوكي وابري دير لانترسيكسيون ديالهم. اوكي يعني هادوك لي ليني اللي كاينين هنا بالنسبه للكونديسيون الاول وكاينين بالنسبه للكونديسيون الثاني غناخذهم. لانتيكسيون خاصو يكون هنا ويكون هنا باش ناخذو. اوكي يكون في الار 1 ويكون في الار 2. ولا غتخدم بهذا اللي قلت ديجا غتخدم على الار 1 غتطبق عليها الكونديسيون الاول غيعطيك دي لين وغتجي عاوتاني غتطبق عليهم دي كونديسيون ديال الثاني باش تمشي لهاد البارتي. اوكي دونك سي كوم سا. مي هنا هو دار الكونديسيون دار لانترسيكسيون بيان سور. ابري ملي تسالي تدير البروجيكسيون في لا فان غدير بروجيكسيون تاخذ غير لي ريفيرونس ولا لي نيميرو دو برودوي. دونك سي سا الريزولطا. دونك هنا عندك دو شوا كيما قلت لكم بالنسبه لهاد البارتي. ممكن دير سوا كوم سا سوا تحيد هذا ياك وتحيد هاد الشيء اللي كاين يسي ودير ار 1. اوكي وبالنسبه لهنا غدير ار 2. سي سا دوزيام شوا.
Donc voilà. Je vois deuxième. Donc on a donné les numéros des clients ayant acheté un produit du marque Apple. Donc on a قال لك اعطيني les numéros des clients. خصني في la fin خصني les numéros des clients ayant acheté un produit du marque Apple. Donc on a خصنا المارك تكون Apple qui c'est condition. OK. وعندنا خصو يكون condition عاوتاني acheté. يعني خصنا دونك بالنسبه لهنا الا جيتي راه اشا وعندك برودوي بالنسبه لي طابل. دونك يعني خاصك هنا واحد جوانتو. دونك بالنسبه لي بوانتور بعدا تبدا بهاد لي كونديسيون. تبدا توجور بلي كونديسيون من قبل ما دير لي جوانتور تبدا بلي كونديسيون. بغيتي نتا غير هادوك لي برودوي دو مارك ابل اوكي جبدهم هما الاولى حطهم في واحد الغولاسيون ار 1. ابري خصك تجي دير الجوانتور افيك ار 1 ار 1 مع الفونت. دونك باش انك تعرف حيت خاصو يكون اشتي. دونك تدير الجوانتور خاص داك نيميرو دو برودوي يكون الفونت ايدي دو برودوي باسكو في الغولاسيون 1 سي البرودوي سي ان سو غولاسيون ديال سو شيما ديال البرودوي. دونك يعني راه كاين عندنا سي سا الكلي بريمير وهنا الكلي ايترونجير. دونك تنديرو سي سا الكونديسيون ديالنا. ابري تيعطينا هادوك اللي شراو مارك ابل. ودابا خصنا نديرو بروجيكسيون باش ناخدو غير لي نيميرو د كليون ديالهم. اوكي ناخدو دابا غير هادوك لي نيميرو د كليون ناخدو غير كلهم وحده. دونك هذه هي اللونغاج الجبريك تتجمع هادوك لي زوبيراسيون. دابا الا ما فهمتيش سي كوا سا تترجع لداك سميتو لداك الفيديو فاش شرحناها وتترسم داك دابا البرودوي كاين فيه لقينا فيه 4 اتريبيو تتحطهم كوم سا وتتحط دونك باش يبقى تحط دي زيكزامبل ايسي وتاخذ عاوتاني الفونت وتدير الطابل ديالها حتى هي ولا الغولاسيون ديالها. دونك تتحط هذوك لي زاتريبيو وتدير كيما درنا مع هذوك لي طابل ديال ليكزامبل. اوكي تعطيك اللي سميتو. وبالنسبه للبروجيكسيون تاخذ في لافان تاخذ هذا الاي دي ديال البرودوي تاخذ هذا البارتي في لافان. هذه هي البروجيكسيون. دونك انا اونكور واحد الروكيت اخرى. دونك قال لك دوني لي نيميرو دي كليون n'ayant acheté que des produits de marque Apple. دونك هنا لي نيميرو دي كليون n'ayant acheté que des produits de marque Apple. دونك خصو يشري غير مع ابل. اوكي خصو يشري غير ابل ما يكونش شرا شي حاجه اخرى من غير ابل. اوكي دونك هنا تنديرو اونكور خصنا جوانتور. دونك خصنا جو بونس نديرو حتى ديفيرونس جو بونس. دونك هنا ار 1. دونك راه توجور ممكن تجاوب افيك دو بليزيور مانيير غير الواحد يبقى يقلب على لا بلو بيرفورمونت. دونك يعني اللي غتكون رابيد لا فاصون اللي غتكون رابيد. لا بروميير شوز اللي دارو هنا هما انهم جمعوا داروا جوانتور اونتر لي دو غولاسيون فونت اي برودوي على اساس الكونديسيون اللي يكون عندنا الايدي دو برودوي هو الايدي دو برودوي. اوكي ابري سا مشاو داروا واحد ريستريكسيون خداو هذوك اللي عندهم ابل اللي شراو ابل. اوكي دونك انا دابا عندك هذوك لي كليون اللي شراو ابل. اوكي دابا خصك تمشي تشوف عاوتاني تاخذ لي زيدي ديالهم. اوكي تاخذ لي زيدي سيتادير هذيك ايدونتيفيون نتاع لي كليون اللي شراو المارك ابل. دابا غتمشي تشوف هادوك اللي شراو شي حاجه من غير ابل. اوكي غتمشي تقلب في هاد الغولاسيون حيت درنا هنا الجوانتو. دابا جبدنا ايسي هادوك اللي شراو ابل بالنسبه لهادي. دابا خصك تجبد هادوك اللي ما شراوش ابل كيما تشوف هنا تنديرو ديفيرونس. هادوك اللي ما شراوش ابل تجبد لي كليون ديالهم. دابا غدير ديفيرونس. اوكي دابا غتجبد هادوك اللي شراو ابل حيد منهم هادوك اللي شراو ابل وشراو شي حاجه اخرى. اوكي دونك تدير خصو يكون هنا ويكون هنا. دونك باش نقصو دونك تتنقص بون تنحيدو هادوك اللي شراو ابل وشراو شي حاجه اخرى. اوكي دونك فوالا سي سا خصو يكون ايسي وكاين ايسي. الا كان بجوج الا كان هنا وكان هنا تنحيدو. دونك حيت شرا ابل وشرا شي حاجه اخرى ملي غنلقاوه هنا وما ياكلش ايسي دونك كنخليوه ناخدو هذا حيت شرا ابل كاين في ار 3 وما كاينش في ار 5. اوكي شرا غير ابل ملي يكون شرا ابل
واش راه عاوتاني اون مارك دونك غتكون هذاك ليدونتيفيون ديالو غتلقاه هنا وتلقاه هنا دونك ملي دير الديفيرونس غتحيد اوكي دونك سي سا اللونغاج الجبريك en général دونك بالنسبه للغوكيت الاخرى قال لك دوني لي نيميرو دي كليون ايون اشتي تو لي برودوي دو مارك ابل دونك خصك دابا لي كليون اللي شراو تو لي برودوي دو مارك ابل دابا دوك لي برودوي اللي شراو خصهم يكونوا دو مارك ابل دونك هنا توجور تتجبد تدير ريستريكسيون هذاك اللي شرا ابل فوالا تجبدهم دونك هادوك لي زيدونتيفي ديالهم دابا هنا تتجبد هادوك لي برودوي ديال ابل تتمشي دابا لي برودوي دونك واش شرا لي برودوي دابا حيت في ابل غتلقى الايباد تلقى الايفون تلقى البي سي انسي دو سويت اوكي دابا شوف هادوك اللي شراو لي برودوي دونك ديال ابل دونك حيت هنا ايدي كليون عندك هنا سميتو ايدي برودوي دونك دابا غنجي نشوف هذاك اللي شرا بحال هذاك اللي قلنا راه تيلعب في لي سبور تيلعب توت لي سبور دونك سي لا ميم شوز دونك اللي مازال ما شافش داك ديال لي سبور في الطابل ديفيزيون غيمشي لهاد سميتو اللين اللي كاين ايسي غيلقى سميتو غيلقى الفيديو يتبع دونك غيفهم باللي دونك هنا خصنا نطبقو الديفيزيون باسكو عندك هنا هاد الار 2 اش فيها لي زيدي دو برودوي تاع ابل دابا انت هاد ار 2 فيها هادوك لي نيميرو دو برودوي ديال ابل مثلا عندنا بالنسبه للايفون 1 وبالنسبه للايبود 2 وبالنسبه للبي سي ديال ابل الماك عندنا 3 اوكي دابا نمشيو للفونت غنقلبوا على دوك لي كليون اللي شراو اوكي غناخذوا لي كليون اللي شراو اوكي تناخذوا في ديك الفونت تناخذوا الايدي د كليون والايدنتيفيون ديال داكشي اللي شرا البرودوي دونك يكون عندك باغ اكزومبل هنا الار 3 يكون عندنا باغ اكزومبل دونك الكليون الاول شرا 2 الاول عاوتاني شرا 3 والاول عاوتاني شرا 1 اوكي وتزيد عاوتاني لي دوطخ اونغيسترمون هنا لتحت بيان سور دونك هنا دابا هاد الكليون الاول شراهم كاملين اوكي حنا تنجيو غنديرو ديفيزيون شنو هي الديفيزيون قلنا الديفيزيون هي الكومبليمونتير ديال هذا بارابور ا سا اوكي دونك بالنسبه لهنا نقولوا سي سا البرودوي نديرو بي بالنسبه لهاد لاتريبيو هنا سي بي وهنا بالنسبه لهاد لاتريبيو سي الكليون سي دونك سي كوا الكومبليمونتير ديال سا بارابور ا سا سي هاد سي دونك لي ريزولطا ديك ار 4 غيكون فيها سي هنا سي دونك في سي غتمشي تقلب على سميتو دير دوزيام كونديسيون ديال هذاك سميتو ديال الديفيزيون قال لك باش نحط واحد الان ابليت هنا باغ اكزومبل الا هزيت واحد خصني ملي ندير اس نكمل ماشي اس ندير بي ملي نكمل بي كوم سا نكمل بي خصني نلقى بور توت بي دون هاد البارتي خصني نلقى 1 فيرغول هذاك بي نلقاه هنا دونك الا جينا نبقاو نشونجيو في هذيك بي نديرو واحد دونك غنلقاو واحد اوكي كاينه نمشيو لجوج واحد كاينه نمشيو ثلاثة واحد كاينه دونك هادو كاينين دونك في هاد البارتي الوغ اون فوا بروندر هاد لو 1 ونحطوه في هاد الكولون دونك لا ريزولطا اللي غتكون عندك هي 1 الكليون 1 في هذيك الار 4 ok donc c'est ça la division donc le client 1 il a acheté tous les produits de Apple ok donc c'est ça je pense بالنسبه l'algèbre donc le langage algébrique donc كاين de requêtes d'autres requêtes هنا donc bien sûr donc j'espère كونوا فهمتوا بالنسبه لهاد البارتي مزيان دونك الا ما فهمتوش مزيان وبغيتو اننا نديرو هاد الشيء كل ايطاب نديروها افيك ان طابلو كوم سا يكون النيت بيان formulé donc مرحبا donc il faut le spécifier في les commentaires bien sûr
وغنشوفو ابخي نديروه نعاودو لهاد لي روكيت نديروهم في ان فيديو يكون افيك سميتو نديرو مثلا دو ماشي كلهم كاملين دونك نديرو غير دو روكيت ونديروهم افيك دي طابل مثلا ملي نديرو نافيشيو هذا نافيشيو الطابل ديالو كوم سا ونمشيو غاديين دونك سي سا ما تبخلوش علينا بواحد جيم سبسكرايب وبارطاجيو مع صحابكم اي بون كوراج